اللهم بارك اخوتي. دائما تنتساراو السوق وتنجيبوا لكم الجديد مباشرة مع الكسابه ومع الفلاحة من مدينة مكناس. اللهم بارك. كي داير اخويا؟ هانيه الامور، كلشي مزيان اللهم بارك. خروف سردي سنان الحليب. شنو عاطينك المرضي هنايا؟ 84. الفرادي ما عطاوكش؟ لا. 84,000 ريال اخوتي اللهم بارك. 4200 درهم مباشرة من السوق اربعاء مكناس. والسيد هذا راه عنده الكوري في مدينة مكناس، واللي خصو شي حاجة مرحبا به، راه عنده الحولي السردي البرقي، اي حاجة اللي خصو شي حاجة مرحبا والف مرحبا. قطيعة زينة اخوتي، والله يربحها الجميع والله يسخرها للجميع. وحنا دائما تنقربوا لكم الاثمنه، وانتم ما عليكم غير تبارطاجيو معنا ال live وتبارطاجيو و les likes باش تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم ومع الحباب ديالكم. 4200 درهم اخوتي معطيه في هذه الكسيبه، ولكن راه المليح اللهم بارك. غلم زينة الله يسخر مولاها وبالربح التيسير جميع المتتبعين والمتتبعات في قناة المهدي الجزار من مدينة مكناس. تنشكروا الاخوة.